السلام عليكم البنات، كيف عاملين؟ بخير عليكم؟ الامور هانيه؟ كي دايرين نتوما؟ المهم جيت اليوم نشارك معكم واحد الكيكه اللي هي زوينه تقريبا. كي الناس كلهم كيديروها، انا كنديرها بطريقتي بشويه ديال الكركاع. غنقطع معكم واحد الطريف ونشوفوا كي خرجت النتيجه. غناخذوا دابا بنات 3 البيضات. بسم الله بحال هكا، يعني مقادير ديال الكيكه العاديه. 3 البيضات، كاين كيدير فيها 4 3 يعني بركه. نخدمهم بشويه الفويل هكذا. هاد الكيكه كنديرها بحال هكا، نزيد عليها كاس اللارو بالسنيده. بالنسبه للسنيده والزيت والحليب، كاس اللارو من كل حاجه. صافي انا كنفرط فيها حتى نحس السنيده ديالي دابت. نزيد الحليب، نزيد الزيت. الكيكات يعني راه الناس بزاف كيتفنوا فيهم، هذه غير كيكه عاديه ولكن كتبقى زوينه. نزيد هنايا لو سكر فاني حتى الاخر. عاد كندير انايا السكر الفاني. البنات في المول درت فيه في المره الاولى طبيصه د الملحه، عاد طرقت فيه البيض. وانا هنايا يعني كنسخن الفران. هنا الفران راني ديجا كنسخنو. دابا ندوزو الطحين. المعلقه الاولى عامره، الثانيه، الثالثه، الرابعه. هنا غندير 4 المعالق ونخلط، حيت غادي نحتاج شويه تكون خفيفه باش ندير فيها الشوكولاط. هنا البنات عندي تقريبا يعني خماره ديال 16 غرام. هذه كان فيها النص مبغيتش نضيعها، وحتى هذه كنبقى ليا فيها النص مبغيتش نضيعها. وغادي نخلط نطلقها شويه المزيج شويه، يعني باش ندير الكيكه خفيف وغنقص منه هكذا. صافي انا جاني هكا متجانس من الجناب. صافي راه متجانس. صافي خصو واحد شويه هنايا، داك شويه هو الاخر اللي غادي نزيدو باش نوريكم. غناخذ غير واحد شويه صافي بحال هكذا. هذا هو اللي غناخذ. غادي نكمل بالكيكه ديالي. غنزيدها شويه ديال الطحين، يعني شويه ديال الطحين. نتوما عينكم ميزانكم. ونعاود نخدمها. صافي بانت لينا معاها شويه الطحين اللي زدت تقريبا معلقه. صافي راها مزيانه. غادي نجي لداكشي اللي خليت وغادي نخدمو بالكاكاو. اللي عنده الشوكولاط الاسود يستعملو، اللي ما عندوش يدير غير الكاكاو ديال الحليب ديال الدراري كيديروا بالحليب به بالشوكولاط. غادي ندير المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه عامره البنات، المعلقه الثالثه والمعلقه الرابعه.
درت فيه 4 ديال المعالق، وغادي نبدا نخدمو هكا بشويه تيتجانس ليا مع يعني مع الكيكه. يعني درت 4 د المعالق غيخرج ليا قاصح، وانا داكشي اللي بغيت. هكذا خلاط. دابا انا باقي كنكمل التخلاط ديال الشوكولات صافي. ها هو هكا انا بغيتو مزيان. نجيب الكيكه ديالي نعاود حتى هي راها مزيان صافي. دابا كلشي وجدتو، انا غنخدم بهاد البول هذا. انا اشنو غادي ندير؟ انا غندير فيه شويه ديال الكركاع. يعني عندي الكركاع هكا، ما عندكمش الكركاع ما تستعملوش، استعملوا غير الخليط يعني اللي متوفر عندكم نتوما استعملوه. غير هي الكركاعه بحال هكا، ما غنحطهاش على هاد الوجه هذا، هو اللي غيكون لتحت بحال هكا. هاد الوجه هو اللي غيكون لتحت. يعني نحط نستف وحده حدا وحده. يعني من بعد اللي خلطت هكا، يعني درت الخليط ديال ودابا هنايا درت الكركاع على القفه ديالو. دابا غادي نجي نكب شويه غير بالعقل باش يجلس ليا داك الكركاع هكا، غير بالعقل صافي. بركه. ونجيب ديك الزلافه الشوكولات ديالي. دائما فاش تكون عندي شي حاجه خصني ندير ليها هكا باش تشد براسها. نجيب داك الشوكولات ديالي وحتى هو نكبو بحال هكا. نحاول يعني نطرق ليا ديك الطبقه البيضاء هكا. فين ما شفت شي بلاصه خاصه الشوكولات بحال هكا نكحز بحال اللي كندير انا هكا بحال هكذا. فين ما نشوف شي بلاصه وانا نكمل هاد الكيكه ديالي بحال هكذا صافي. دابا بانت ليا كلها جاتني قد مع الشوكولات. هاد شويه هنايا باقي وصافي. هادشي اللي كاين. دابا غادي نرجع ونكب اللي بقى عندي ديال الكيكه. نهبطو هكذا بحال نغطي بيه حتى هو بحال نغطي بيه الطبقات هكذا. ودابا انا ندخلها للفران باش يعني طيب. اللي ديجا فاش بغيت نوضا ديجا سخون غندخلها على درجه 160 170 ونخليها خاطره في الطيب ونتلاقاو فاش طيب. وهنايا من بعد ما خرجت يعني الكيكه ديالي خدات ليا بالضبط 45 دقيقه باش كطيب. يعني كتشوفوا ديك طبقات الشوكولاته مفروقه والكركاع يعني ما كيبانش من الفوق حتى كتقطعيها عاد كتلقاي الشوكولاته وكتفاجئي بالكركاع اللي كاين الفوق. دابا غادي ندوز باش غنصايب واحد الكاناش اللي هو سهل بزاف بزاف بزاف. يعني ما يستحقش يعني بزاف ديال المكونات. هانتوما بقاو معايا باش نشوفوا الكاناش. هنا البنات غناخد كاس ديال الماء بارد، غادي ندير معاه واحد لا سكر فاني. كتجي زوينه سكر فاني معاه. غندير معاه يعني نسكويك واحد 4 ديال المعالق. ها 2 ها 3 ها 4. هذا هو نسكويك اللي كنستعمل. وغادي ندير معاه النشا. النشا ضروري. غندير المعلقه الاولى وغندير المعلقه الثانيه صافي. 2 معالق ديال النشا مع 4 المعالق ديال يعني هاد شوكو ميكس. انا عندي غير هاد شوكو ميكس
مع فانيليا مع كاس ديال الماء. واخا تشوفوا في الاول راه محبب، يعني كيتحبب ما تخافوش منه. خصنا حتى نمزج العناصر عاد نحطهم فوق البوطه باش يتقالوا. واخا تشوفوا هكا ما تخافوش منهم. انا دابا ندوزهم للبوطه حتى يتقالوا، ما غتاخذش معايا بزاف، غير نتوما عطيهم غير الخدمه، ما تخافوش منهم. واخا تشوفوهم هكا كاع ما تخافوا منهم. دابا انا هو فوق البوطه على نار مهيله، يعني ما عاليه بزاف، ما منخفضه بزاف. تحيدوا ليا منو دوك الكراكب ما بقاوش، وانا غنتسنى عليه حتى يعقد. صافي. هنا زدت واحد المعلقه ديال الزبده. الزبده كتعطيها غير داك الكولور. دغيا دغيا غادي نخدمها. هي صافي راه اختارت ليا. صافي هنا غادي نطفي عليها ونديرها. خلي الزبده واخا طافي عليها تذوب غير بحراره ديال الشوكولا. كنصور. بلاتي غادي نزيدو عليها داك الكاناش ديالنا من الفوق غير هكذا، نخليوه هو يتكب عليها. نغطيو حنا غير الوجه، هنا كيهمنا غير الوجه، وهو راه غيهبط عليها عادي. كتجي هاد الكيكه زوينه بزاف. نهار يكونوا جايين عندكم الضياف اولا غير راسكم نتوما شي نهار ديروها، كتجي هكا هابطه. وكانت هذه هي الكيكه اللي حصلت عليها البنات. يعني درت معكم مراحل كامله، هذه اللي حصلت عليه. كنتمنى انكم تجربوها، وشكرا لكم على المتابعه.